السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم معايا فيديو جديد. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم صابلي اقتصادي. غندوزو المقادير. عندي ربعة الزبدة مرقالين، عندي 3 البيضات، عندي 2 معالق ديال بودرة اللوز، عندي كاس ديال الزيت، 2 كيسان ديال السكر خاشن، عندي كيلو ديال الدقيق الابيض خاص بالحلويات، عندي ساشيه ديال الخميره غادي نستعملوا منها النص. غندوزو بسم الله على بركه الله. غنبداو العجينه ديال هاد الصابلي. انا درت قبيصه الملحه من قبل. انا ضفت ديك الرابعه ديال المرقالين، زدت عليها 2 كيسان من السكر الخاشن. انا تنعبر بكاس العنبه، عبرتهم من قبل. غنبقى نمزج هذا الخليط ما بين السكر والمرقالين. اللوز بودره تيبقى اختياري، الا موجود عندك ممكن تضيفيه، ما موجودش ماشي مشكله تضيفي اللي عندك النكهه ديال الناطا، عندك البودره نيدو حتى هي تجي مزيانه. ديك تتبقى اضافه باش تزيدك البنه للصابلي. انا تنخدم بالسكر الخاشن لان ما تنستعملش السكر كلاصي، كاين اللي تيخدم صابلي بسكر كلاصي. غنضيف هاد الكاس ديال الزيت باش يعاونني على المزج ما بين السكر الخاشن والمرقالين. غنبقى نمزج فيه مزيان حتى يرجع على شكل بوماط باش تيجينا الصابلي ديالنا مقرمش ومزيان وتيبقى يصبر عندك وتيبقى شاد ديك القرماشه، ما تياخذش الرطوبه دغيا وخا يتعطل عندك ما تياخذش. غنضيف 2 معالق ديال بودره اللوز. غتسمحوا لي اللقطه ديال البيض تقطع ليا الفيديو، ما بانش ليا الوقت اللي ضفت 3 البيضات، استسمح. ضفت هاد بودره اللوز وغنبقى نضيف الدقيق الابيض هي شويه بشويه وانا تنجمع هي بصباعي. غنبقى نضيف وغنجمع العجين ديال الصابلي ديالي هي بصبعاني، ما تندلكوش العجينه ديال الصابلي باش تنجح معانا. ما خصناش ندلكوها، تنبقاو نضيفوا الدقيق شوي بشوي ونجمعوا بالصباع ديالنا حتى نجمعوا العجين ديالنا باش ينجح معنا الصابلي يجي مزيان. الا قصحتي ليه العجينه ولا دلكتيه راه ما تينجحش معاك الصابلي. انا ضفت هي النص ديال الخماره، ما ضفتش الخماره كلها، هي النص ديالها. وغنبقى نجمع شويه بشويه حتى نجمع العجين ديالي. غنبقى مستمره حتى نشوف الكيلو ديال الدقيق. انا جمعت العجين، من بعد ما جمعتها هذا هو الشكل ديالها، تيجي ما تتلصقش تجي رطبه. انا غنقطع العجين ديالي على 4 وغندير مكويرات وغنوضعها في بلاستيك غذائي وغنضيفها في الثلاجه لمده ساعه. عاد غنبدا نخدم الصابلي ديالي. غنطلقوا ما بين 2 ميكات ونبقاو نديروا الطوابع اللي موجودين عندك. المرشم اللي كاين تترشمي به الصابلي، اي مراشم عندك تتخدمي به الصابلي وتشكليه كيف ما بغيتي نتيا وعلى الطريقه اللي موفره عندك في البيت. انا غنوضع الصابلي دابا ساعه في الثلاجه ان شاء الله، وغادي نكملوا الفيديو. تبعوا معايا حتى الاخر، نتمنى يعجبكم هذا الصابلي. هادشي اللي بقى ليا من الكيلو اللي استعملت، شاط ليا شي كاس تقريبا. انا سرحت الصابلي ديالي فوق الطاوله، تنفرش ميكا من التحت وميكا من الفوق، وتنبقى نطلق العجينه هي بشويه بشويه حتى تنورق هذيك العجين ديالي.
وتتبقاي تطبعي بالمراشم اللي موجودين اللي متوفرين. انا دابا درت الدائري مربع، عفوا درت مربع هذا، عاد غنخدم بالدائري وغندير واحد اوفال. غندير 3 تشكيلات انا دابا من هاد الصابلي. هاد المراشم اللي دابا انا خدمت بهم عندي 3، عندي المربع والدائري والاوفال. انا رققته وعلى حسب كل واحد. المهم هاد الطريقه اللي درت راه تنجح معاك الصابلي، تيجي مزيان. انا كي تشوفوا معايا انا كملت الشكل الاول مربع، وانا كملت الدائري. وانتم تبقاو معايا. انتم كي تشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي من بعد ما طاب في الفران. المهم منين تدخلي للفران تتكون عافيه مهيله، ما تتكونش العافيه مجهده، مهيله العافيه باش تطيب على خاطرو. نتمنى يعجبكم. انتم معايا دابا في الفينيسيو. تنفيني عندي المقادير ديال الفينيسيو. هنا عندي نيسلي كراميل، عندي كاوكاو كونكاسي، عندي شوكولات كحل، عندي منتف ديال الشوكولات الابيض، عندي هذيك التلصيقه ديال درت الشوكولات الابيض فيها وزدتها معلقه ديال الناباج. الشوكولات حتى داب في باماغي وزدت عليه معلقه الناباج، وزدت عليه النكهه ديال الفريز، ورجعت معايا ديك التلصيقه باش غادي نزين بها واحد الشكل اخر. دابا انا في الشكل المربع تنزين في الشكل المربع، تندير ليه نيسلي باش تنلصقو، وحده ندير ليه في الجناب ديالو، تندوزو في كاوكاو كونكاسي، وتنزيد ليه الشوكولات الكحل من الوسط مع الشوكولات الابيض، وتنبقى غاده مستمره باش يجيني الشكل بحال شكل الرخامه. المهم فينيسيو ديالك حتى هو كيف ما المراشم، حتى الفينيسيو راه تتفنني في كيف ما عندك الموجود اللي كاين تتفيني به. بحال هكا تندير الشوكولات الكحل وتنزيد عليه شويه الشوكولات الابيض. نتمنى يا ربي الصوره تكون واضحه. انايا ما قلتش لكم شحال العافيه. المهم العافيه ديال الطياب في الفران خصها تكون مهيله، ما تجهديش عليه قد ما نقصي عليه البوطه. العافيه تعطيها ليه قليله قد ما تيجي مزيان باش يطيب على خاطرو. انا زدت دابا ضفت الشوكولات الابيض، وغندير واحد الكوغدو، وغنبقى نخلط مع داك الشوكولات الابيض والكحل على شكل رخامه. الدائري غادي تا هو لاصقونيت بنيسلي كراميل، وغندير فوق منه ليمون تيف الابيض، وغادي ندير في الوسط الفواكه المعسله. وانا غنستمر في الفينيسيو وانتم معايا حتى الاخر وتشوفوا الشكل النهائي ديال الصابلي. نتمنى يعجبكم.
من بعد الفينيسيو. هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. نتمنى يعجبكم. صابلي اقتصادي وتيخرج كميه وفيره وبعيد على البريستيج، يعني اقتصادي وساهل توجديه في وقت قياسي. ونتمنى يا ربي ما نكونش ثقلت عليكم ونكون خفيفه عليكم، واشتركوا عندي في القناه وما تبخلوش عليا باللي لايك والفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله.